ماكو، بقالي فيديوين، فيديوين لا اكثر واموت. انشغ بهاللايكات وارجع لورا. دق لايكات، دق لايكات، دق تفاعلات. صرت ماكو اكيد باللايكات. تنشر story 1 second، 1 ثانية، بعدها ما حد شايفها. ابو الانستغرام نفسه انا ما شايف ال story اللي ناشرتها هي. يشوفها حسن اول واحد، يصلخها ب like، يصلخها بقلب احمر، يصلخها ببرده. لو قلها قمر تقول لي شكرا اخويا على ابوش. لا، انا على ابوش. لا، ما اريد اغلط على نفسي. انت كلبه وكم انا راح اموت، راح اموت، انا راح انجلط بعد ما اتحمل. يعني شنو واحد، يعني هي المسألة وما فيها. شوفوا بقى عيوني زورقن من كثر الحب والحنان والاشتياق والعشق وهاي السوالف. غير تحس بنت الخرا، ما تحس. حسي وتقولي هذا طالب وتخبل وش واخبر من النبي. اذا عرضت نفسي للتبني الف عائلة تتبناني، لان حلو نسل، حلو ما ستة ثولة، يعني وفاء ثولة من اختها زهراء. منكم لله و bye.